السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours راكم في محل اثاث ثقة. الاثاث ثقة اليوم تعرض عليكم عرض خاص بكم انتم المتابعين. اثاث ثقة تابعتونا في les salons، درنا لكم cône MDC. اليوم كاينه مفاجاة في trône، هذا ال trône demandاو عليها بزاف وعجبتكم بزاف. الاثاث ثقة جميع المشاهدين تاعنا كي تعجبهم حاجة حنا عندكم surprise. هذا اليوم بالسعر خاص لكم انتوما. هذه ال chambre كانت تسوى 17 ونص، اثاث ثقة درت لكم، وهذا العرض خوتي درناه spécial المتابعين الصفحة تاعنا اللي يتابعونا في الصفحة واليوتيوب. تجيني نتايا من الصفحة تقول لي انا مو متابعين الصفحة، راح تولي لك 16 و500. تجيني للمحل وبالصفحه تاعي وتقول لي بلي انا جيت لك بالصفحه يا خويا راهي ليك ب 16 ونص، وحنا هنا في المحل دايرها 17 ونص. خوتي خواتاتي، هذا العرض صالح لمدة اسبوع فقط. خوتي دوك ن proposer لكم هذه ال chambre، هذه ال chambre trône خوتي la finition ما نحكي لكمش، toujours اثاث الثقة ت baser على la finition، وهذه من منتوجات اثاث الثقة. بسم الله نبداوكم بال première porte. هذه première porte درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères ça veut dire فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5، حاجة من نوع الرفيع. نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي ليك طاجيره وتجيك ال produit هنايا ال côté toujours 60 باش نديرو les costumes اللي طايره هنا باش ما يطرطقلكش les portes تاعها، حاجة من نوع رفيع خوتي، bien propre bien fini. نروحو للباب troisième، هاي ليك كذا ومثليه، 4 طاجيرات 5 طبقات. خوتي خواتاتي هذه ال chambre نحبوا نشوفوها visage، نحبوا نبدلوا لها ال look كما قالوا الناس بكري، بدل ال look يحبوك. هاي ليك deuxième visage تاعها، حاجة من نوع الرفيع. زدنا لها سبورتا من تحت، حاجة من الرفيع، درنا لها deux tiroirs glissières هاي ليك، وزدنا لها trois supports. خوتي خواتاتي فرقة الثقة وعدتكم على ال sommier coffré. حنا الجزائريين بكل صراحة عندنا الضيق، اليوم فرقة الثقة خمت على المشاهدين تاعنا وصحاب الصفحة اللي بعثتوا لنا، انا درنا لكم هذه ال chambre فيها matelas détente، sommier coffré bois، je dis bien واش راني نقول لكم bois، فيها جوج مخايل مسند وبوف تاع علاش. خوتي تابعونا نوريكم sommier coffré. هذا الثقة toujours في خدمتكم ووعدتكم بال sommier coffré كيما حبيتو نتوما. هاوليك جاي les quatre côtés كاع bois، هذه مدريه زدنا لهم séparation مدريه. شوفوا خوتي شحال نقي، حاجة من نوع الرفيع. ونزيدو ن proposer لكم هنايا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها درنا لها tiroir كبير هنا بالزجاج، حاجة من نوع رفيع. la table de nuit هنايا درناها LED بالزخرفه. هنا l'entêtage تاعها premier choix و design ياك تشوفوه فيه هنايا، تشوفوه في ال bouc وعندك في la garde-robe. ال bouc تاعها يخرج capitonné les quatre côtés entêtage، هذا entêtage premier choix. هذه حاجة مانيش الدنيا تتفق عليك عفسه ولا هنا بال lingette برك يعاود يتمسح، حاجة من نوع رفيع. نولوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها درنا لها trois tiroirs. La finition ما عندي ما نحكي لكم خوتي. La coiffeuse تاعها هاي ليك هنا درناها بال LED، حاجة فوق. فرقة الثقة راهي في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي خواتاتي كما وعدناكم وقلنا لكم على ال sommier coffré، أثاث الثقة راهي عند كلمتها، كيما. وتابعونا في الصفحة وفي اليوتيوب، تعرفوا بلي حنا تلقاو حنا اسم على مسمى، ثقة بمعنى كلمة ثقة. خاوتي خواتاتي المتابعين تاعنا، واش نقول لكم؟ ان شاء الله غدوه الجمعة وجمعه مباركة، و toujours تابعونا، عندنا جديد حنايا اليوتيوب الصفحة، وكثرونا les j'aime. سلام.